وليد شرفة ورحبوا بك عبر موقع مولودية بورغ. وليد شرفة اليوم مديت رسمي مع المولودية وفيشال موغزة ميتينية بك المولودية. وليد شرفة تكلمنا على الباركور تاعك وطنكو جوار باركور فوتباليستيك تاعك وطنكو جوار. وانا لعب بديت في تولوز بديت من صغري في تولوز لعبت بك لي موان 16 موان 18 حتى لك بغيزة في صرفة ومبعد سنين 3 سنين معهم لعبت ليغ اون سيزون و بعد سيفوني في تورا ناسيونال لعبت عام برك و ملي رجعت مع اسبانيا عامين في طرابلس و عام في البسيطة. اليوم شفناك باللي مديت رسميا كان عندك اتصالات مع سطيف و المولودية بوركوا و زافي شواتي المولودية بون كيما قلت من قبيل هادي ماشي خطرة الأولى أنا في الجزائر من صغري هبطوا كل صيف مع لا فامي وصافي نعرف الجزائر نعرف الشامبيون الجيران عندك نيدي على المولودية عندي نيدي على المولودية نعرف بلي سي لو كلوب لو بلوز انصاف في الجزائر سي المولودية دالجيري كما يقولوا هنا اي والله نعرف سيتي ان غران كلوب اهلا بها. وليد شحال الراديو تاع الكونترا تاعك؟ عامين وزاد سيني بو ديزون. وليد اليوم المولوديه العربيه تاع المولوديه سيرمون راح تكون مع الجروب اليوم تبداو في سيرمون مع الجروب. وليد كيلس سون فوز امبيسيون مولوديه؟ كيلس سون امبيسيون بيرسونيلمون ان شاء الله انا باغي نلعب ان شاء الله نلعب لو بلوس دو ماتش بوسيبل و افيك ليكيب ان شاء الله هو تصور المغرب بنا ليكيب باش نلعبو الشامبيونا ونتكلو على ربي والخدمة ان شاء الله نربحو ان شاء الله ان شاء الله. ميرسي بوكو وليد وبون شونس مع المولودية. صحيت فيك.